30/7/2015. اليوم راح نتظاهر بساحة التحرير. خاف يقولون انتم دواعش او بعثية، هاي الاسطوانة المشروخة اليوميا نسمعها. لا، احنا ناس غالبيتنا ما بالحشد الشعبي اما من الداعمين الى الحشد الشعبي. فهاي الكلاوات كذبتوا علينا خلال 12 سنة، لا حد يطلع يتظاهر انتم بعثية انتم دواعش. لا، احنا اللي ندافع على البلد ولا حد يزايدنا على العراق. البعثيه والدواعش موجودين بالبرلمان، موجودين في الحكومه، نائب رئيس الجمهورية داعشي اللي سلم الموصل، زين لو لا؟ هذا الحديث اللي ظليتوا تسولفون به هذا كله كذب في كذب. انتم موفرين كهرباء واحنا ساكتين، وفروا كهرباء واحنا نسكت، وفروا لنا ابسط مستلزمات الحياة واحنا نسكت. اما هاي الاسطوانة المشروخه بطلوها، لانه اليوم احنا راح نوقف ساعة ب6 بساحة التحرير وما حد راح يمنعنا، ولا حد من السياسيين يجي تاجر ويرفع اللافتة مال حزبه واني وكذا. روح طبق، روح اقطع الكهرباء عن بيتك بهذا الصيف بدرجة الحرارة اللي تعبر فوق 60 وانت قاعد على التبريد يضربك. ايش هامك انت الشعب؟ هامك الشعب؟ اللي اتمناه بس شيء واحد من عندكم، ذولا اللي واقفين هنا اخوتنا، ما اريد اي التحام، عندنا مطلب، يريد يعتصم خليه يعتصم، من الباطل وانا وياكم، اول واحد واقف وياكم. الجيش والشرطة لا حد يتهم وياهم. خلي يساندونا، خلي يصورون معنا. خلي يسمعون، خلي يسمعون. عاش الجيش، عاش الجيش، عاش الجيش، عاش الجيش.